الضغط العصبي ده فيها تفرق جدا مع اللعيبه اللي عندها ثبات انفعالي. احنا اتحطينا في جواد كتير على ايامنا الحمد لله، كنا بنخش بطولات افريقيا ودوري ومنتخب وبتاع، فكنا عادي بالنسبه لنا اي بطوله انا داخل عشان اخد بطوله. لكن معظم اللعيبه دي انت بتتكلم على 14 سنه فاتت ما حدش لعب نهائي وما حدش لعب ضد العدد ده، انت فاهم ازاي؟ يعني ضد العدد ده من الجماهير. فعشان كده بقول لك ساعات بيبقى ايجابي وساعات بيبقى الجمهور سلبي. فالنهارده نتمناه كله ايجابي على اللعيبه كلها. احنا طبعا الجماهير اكيد عندها خلاص خدت خبره قبل كده ان انت ما تضغطش على اللعيبه لغايه اخر، ممكن في ربع ساعه تجيب 3 اجوان، ممكن في ثلث ساعه انت عارف ممكن تقلب الدنيا بتقلب، فما تجيش تضغط على اللعيبه وهم عارفين الحته دي ان في بعض اللعيبه بقى لها كتير ما لعبتش. فالنهارده نتمناه عامل ايجابي، نتمنى اللعيبه النهارده يبقى عندها ثبات انفعالي، لان ممكن يبقى ضغط عصبي على الفرقه الثانيه وضغط عصبي على بعض اللعيبه عندك. صح. لان معظمهم زي ما قلنا قبل كده ما لعبوش النهائيات دي، فما انا بقول لك معظم لا مش بتكلم على افريقيا، بتكلم على النهائيات. لعبوا نهائي كاس وبتاع، قلش كبالة اتحط فتره من فترات كان نهائي كاس نهائي بتاع الحاجات دي كلها فتره كانت بتحط ساعات ال 60,000 و 50,000 نهائي كاس قبل كده اتحط. لكن افريقيا بالعدد ده 11 كابتن كريم صعب. اسف اقطع كلام 11 ما حدش لعب جنب جمهور. لا ما العدد ده لا العدد ده لا، 10,000 ما انا بقول لك العدد بالكم ده لا يعني. والموقف الصعب اللي انت برضه خسران 3 فالله يكون في عون اللعيبه. انا بقول لك ضغط عصبي جامد جدا نفسي مكان اللعيبه اللي هم النهارده يبقوا هاديين ويلعبوا كده. الموضوع صعب يا كابتن شادي مش سهل. الدوافع بتخلق دوافع، المدير الفني يلعب على الدوافع ما يلعبش على فنيات اكتر منها يتكلم في الكوره. لازم كلامه في الكوره يبقى قليل جدا لان اللعيب خلاص الموقف معروف، لازم اجيب 4 اجيب 3 اهداف. لسه جايبين لعيبه سان داونز قبل التسكين عشان يهدوا الضغط العصبي. سيستم غير طبيعي. الفرقه دي فرقه كوره ما فيش خشونه في الاداء عشان تبقى عارف السيستم بتاعهم واحد. عمالين يرقصوا في الكوره قبل ما ينزلوا الملعب. لا كل افريقيا كده على فكره كله. انا كنت بسافر دول يا كابتن سامي تحديدا. طب وايه رايك في ده عامه تاني جمهور الزمالك ده بيبقى مضغوط عليه؟ اقول لك حاجه والله العظيم من بعد ما شفت الجماهير دي وانا من قبل نفسي اروح الاستاد بس عشان في شغل طبعا وتغطيه المباراه، نفسي اروح اكون موجود هناك. بص يا كريم المدير الفني جاله فرصه عمره النهارده ويدخل الفرقه يخلق دوافع جديده غير اللي سمعوها ال3 ايام اللي فاتوا بالجمهور النهارده. روح فرح جماهيرك دي، روح ما تخليش الولد الصغير اللي جاي لابس تيشيرت الزمالك يبقى زعلان. طيب خلينا نروح لاستاد برج العرب ومعايا الكابتن طارق السيد نجم نادي الزمالك السابق في الاستاد، بيآزر زملائه طبعا وبيآزر ناديه النهارده واللعيبه في الملعب وبيشجع الزمالك ان هو دلوقتي تحول الى مشجع زملكاوي. كابتن طارق ازيك؟ مساء الخير يا كابتن كريم وبمسي على كابتن سامي وبمسي على كابتن شادي والاستاذ احمد الفاضل طبعا. الله يخليك يا طارق. حاجه تحفه طبعا الاستاد عندك اجواء رائعه وجماهير رائعه والشكل جميل جدا جدا. قول لي متخيل النهارده المباراه زي وانت لعبت في اجواء زي كده امام الرجاء في نهائي 2002؟ بص يا كابتن كريم يمكن انا حسيت النهارده قيمه الوقت اللي انا كنت بلعب فيه. انا ما كانش وانت بره الوضع بيختلف خالص وانت في الملعب الامر مختلف يا كابتن كريم. ايوه انا يعني ربنا يوفق اللعيبه النهارده وعدد الجمهور اللي بيهز القلوب من جوه ده موجود في الاستاد ان شاء الله باذن الله يكونوا موفقين لعيبه نادي الزمالك النهارده ويقدروا يفرحوا الناس دي لان الناس دي مش عايز اقول لك يا كابتن كريم استاد كل واحد قاعد جنبي واستاد كل واحد في المدرج والمنظر دلوقتي ولاعيبه نادي الزمالك لسه نفس الملعب حاجه تفرق يعني ان شاء الله باذن الله احساس الداخلي ان اللعيبه هيبقوا رجاله النهارده وهيقدروا يعملوا حاجه يفرحوا بيها الجمهور العظيم ده يا كابتن كريم ان شاء الله. ان شاء الله. طارق توقعاتك ايه للماتش؟ طارق يا كابتن كريم بقول لك توقعاتك ايه للماتش؟ انا عارف ان انت قلقان زي كل زملكاوي. والله يا كابتن كريم الماتش صعب ويمكن انا لما شفت مصدر الجمهور واللعيبه وهي نازله الملعب دلوقتي عندي تفاؤل كبير جدا ان هم يقدروا يعملوا حاجه لان باين جدا من لعيبه نادي الزمالك مركزه يا كابتن كريم وباين ان هم عندهم دافع كبير جدا وهو دافع الجمهور اللي موجود دلوقتي وده اكبر من اي حاجه خد بالك يا كابتن كريم اكبر من الماديات واكبر من كل حاجه كنا بنحلم بيها واحنا بنلعب كوره. دلوقتي الموضوع بقى مختلف خالص، اللعيبه شايفه جمهور كبير جدا جاي وراها، الناس كتير جدا في الملعب يمكن الملعب شبه مقفول يا كابتن كريم فدي حاجه اعتقد ان كل لعيب فيهم حاسس بيها دلوقتي فان شاء الله باذن الله يقدروا يفرحونا كلنا ويقدروا يكسبوا النهارده ويروحونا مبسوطين ان شاء الله. يا رب ان شاء الله. بشكرك كابتن طارق السيد طبعا نجم نادي الزمالك السابق. افريقيا طول عمرها بيضة وعلى القريب زمالك افريقيا راجع مهما يجيب اسيان افريقيا جايين من بعيد عمرنا في يوم ما ننسى قدام عبد الحميد السلسة يا زمالك زي ما عودتنا
ووحوش ولا يهمنا. افريقيا طول عمرها بيضة وعنها